ولا بنكم. الياس، نحطك يا ماما، نحطك. انا المنظر كيعجبني هنا. تقعدي هنا. يلا يلا، تحرك تحرك هنا، وقف وجه هنا. ندخل نتصور. إيه، الياس حادي. الياس، مرحبا بك في البحر الياس. زيد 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 زيد، يلا يلا، زيد الياس، يلا يلا الياس. ها بحال بحال، ها هو بحال. يلا عيدك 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 يا ماما، عيدك الياس، انا عيدك. يلا زيد، قديش تزيد؟ السلام عليكم متتبعين ديالنا، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ ايوا اليوم ان شاء الله اول تبحيره غنتبحروا ان شاء الله هذا الصيف هذا، وجبناكم معنا ان شاء الله ولكم دوزوا معنا هذا النهار. ها الياس هو اول تبحيره ليه من بعد ولا كيتمشى. ايوا جبناكم معنا هذا البحر ان شاء الله، البحر ديال المحمدية تقريبا. هنايا احسن البحور اللي يمكن يعوموا فيه الوليدات وانت مطمئنه، لان صراحة كنخاف بزاف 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 على الوليدات في البحر. وحدانا البحر ديال عين السبع، كاين بزاف ديال البحور حدانا، ولكن انا كنفضل نجي لهذا ديال المحمدية، لان غنقول لكم علاش. انا غندور لكم هانتوما حيت فيه بحال شكل piscine. انا غنقربكم ان شاء الله نوصلوا. دابا نحطوا كما كيقولوا نحطوا الرحال ديالنا، شوفوا ال position، البلاصة فين غنجلسوا، ونوريكم هذا البحر شوف كيف داير. كاين la piscine، يعني كيعوموا وليداتك وانتيا مرتاحة. تحطي وليداتك وبعدا تجلسي ت concentrer شويه. هابط شويه، هابط هذاك غندير. كاع كي غدير؟ واش كاين، واش حديده قصيرة ولا هو طويل؟ حديده اللي خشيتي قصير. سير يلا خذها غادي. مش هذاك، مش هذاك. كراسة صحيح شوية ولا عمي كلشي باقي يتنضح. باش الباراسول جديد. خاصي تقوى خاصي رضيت. انتم متتبعين، اللي بغيت نقول لكم على هذا البحر انه شكل كيفاش كيجي بحال شكل piscine، تيكون محصور هكذاك بالصخر، واللي بغى يعوم كيعوم هنايا بحال شكل piscine. يعني ما كي تخافيش على وليداتك، بعدا كتجلسي واحد المدة بعدا وانت مرتاحة. لا صراحة البحر راه كيخلع وكيبزر. هما الوليدات دابا كيعوموني، كيعاون باباهم. ايوا انتم اللي دوزنا اليوم، خليكم معنا، عيشوا معنا اليوم هذا ان شاء الله كما كتشوفوا. يلا انا صورت لكم غير الشكل ديال البحر كيف كيجي هنايا. هذا البحر هذا اللي كيسول عليه كاين في محمديه، هذا هو البحر اللي تيقولوا ليه ماني سمان، هذا ماني سمان. صراحة زوين، واخا بعيد شوية والله ما الواحد يبعد، خصوصا هاد قضية ال inDrive ولات زوينه، يعني الطوموبيل كتعيطي عليه في التليفون كيجي عندك حتى الباب، كيهزك من الباب، يعني ما كتسمحنيش في ال transport، ما فيش المواج، ما كيغرقش ياك الوليدات، ما فيش المواج. زوين كيعجبكم الوليدات؟ غاديين قالت لي ما فيش المواج، تيغرقش. هاي اللي السي عمر هكذاك، لعبي معاه لعبي معاه. ديري لي هذيك على الشمس، ديري لي عطاها على الشمس. ايوا انا كيف ما كتشوفوا دينا معنا البوطه ودينا معنا البراد. ووجدنا واحد الكويس اتاي، وفي نفس الوقت كنا تلاقينا هنا تلاقينا مع العائله، تلاقيت مع بنت خالتي ووليداتها، وصدفة والله الا غير صدفة خير من الف ميعاد. ايوا حنا نيت ضايفناهم، درنا لهم كويس اتاي ودرنا معاهم درنا لهم كيكه، بحال تقولوا حنا جالسين في الدار. هانتوما دوزوا معنا هاد الاجواء، اجواء رائعه. ايوا نتوما كتشوفوا متتبعين، حنا عمرنا واحد البراد ديال اتاي، ها هو انا كيكة بعدا، نتوما هي كويساتي على البحر. كلام يا كويساتي هاك. بلاتي. بسم الله، بداي بعدا كيكه. بسم الله. فرق علينا حنا في العرس دابا. ولكن احسن من هاد المجمع، حنا في البحر كويساتي احسن من العرس. نشرب الفوج الاول تيجي الفوج oui. الثاني. يا الياس صوري الياس، زيدي اجي تشوفي. الياس اش كاين؟ جابك الله لعاب كتلعب. اي عالم يا حاضره معنا تحيه ضيفة شرف. الياس كتلعب ماما عمتي، ويني ويني على الكيمونو ديال العومان، ويلي ويلي البطل ديالنا اليوم. عطاطا. ايوا حنا قلنا جالسين البحر. مصورين. الياس قلنا الله اكبر. اقول لها هنا كنلعبوا هنا دابا، قلنا باقي الاذان. فيصل لك الله اكبر. يلا قول لها الله اكبر. صلي الياس صلي، قول اكبر الله اكبر. ها قول لك نلعبوا دابا، نلعبوا ياك. ها يلا لعب. فين مخوتك؟ فين هبط للبحر؟ ايه مشطه. ما دخلات مع هاي. قولي. ماما شي مليحه، شي عجبه مليحه، خدام تيتبني فينا. هاد المرة خاصك الخس والزيتون، زيتون خضر مقطع. كيف ما كتشوفوا هنايا جيت لهنا باش قادينا كلشي، جبت معايا المطيشه والخيار والبصله، ها هما كما كتشوفوا. تعرفوا الشلاضه المغربية ولا بدا ما كتكون حاضره في البحر ديال في البحر يعني مع الوليدات. جيت لهنا غير باش نقيتهم باش نطول لكم الفيديو بزاف. نقيت داكشي وقطعته ودرتو باش يبقى، حيت كتصايبي في الدار شوية تيجي شوية مع المطيشه كتطلق الماء ديالها وداكشي. كنقول انا كنفضل حتى كنجي هنا لقيت الوليدات كيعوموا، حنا كنكونوا نصايبوا في داكشي. ايوا المتتبعين ديالنا اش اخباركم؟ كيف ما شفتوا صورت معكم شحال من حاجة، وكنت على حسب المونتاج تيكونوا الناس داوين داكشي، راني كنكمل بالهضره. المهم حنا دابا وجدنا الغدا، هي اختي لمياء هي معنا حتى هي التحية. ايوا كيف ما كتشوفوا انتم حنا وجدنا اللي قسم الله، اش كتشوفوا انتم ها شنو كنجيبوا معنا من البحر. وجدنا ان شاء الله بحال داك هي salade، salade هي شلاضه. دابا حنا تنقولوا لها شلاضه، بغينا نعصروا النوار قلنا لها شلاضه. واحد لا نشوفها. ها هما ما بغاوش يخرجوا من الماء. ايوا واش كتعاودوا مزيان؟ عجبكم البحر؟ زوين، كدوزوا الصيف زوين ياك؟ هانتوما واش وجدنا، جبنا معنا المناضه مناضة وكشرة. بيض. المهم صافا كتقول لكم شنو كاين. هانتوما تبارك الله البحر بدا كيعمر، انا غندور لكم الكاميرا كاع باش نوريكم مزيان. هانتوما البحر زوين هنايا، يعني كيجي بحال شكل piscine كما قلت لكم، والوليدات كيعوموا حدانا قرابين هنايا، وحنا جالسين هنا. هي اللعيبة ديال الياس في الطوموبيل ديال الياس، ها هي الياس هو كان ناعس يلاه فاق خاسر شاد خوه. ايوا كما قلت لكم دابا حنا كنديروا لهم غير الساندويتش هكذا في الغدا. المهم قبيلة كشتو عمرنا اتاي ودرنا كيكه، درنا لهم اتاي قبيلة وكيكه، ودابا درنا لهم غندير لهم الخبز يعني شكل كاسكروطات غادي ناكلوا ان شاء الله، واللي درنا غنشاركوا معكم ان شاء الله. دابا عاوتاني غندير معكم واحد ال goûter عشية. ايوا خليكم معنا وتبعونا. ايوا ما صورناش لكم المساند الرسمي ديال البحر اللي هو هذا هو الطون، حيت كنا دايرين بالصوبيره. ايوا دابا بدينا كنقادو في كاسكروطات. الياس بغى يشرب. صافي خلطنا كما خلينا الشلاض، salade هاي الشلاض خلطناها كما كتشوفوا، واختي لميا كتصايب الفرماج في الخبز، وغندير لهم كاسكروطات. صافي غسلي يديك باش ما تبقايش تقيسي الرمله. يلا جلسي تنصايبوا لكم. يلا صافي ونصايبوا لهم دابا. يلا ها من جبان ديز، شوفوا شوفوا جبان شحال وقتي. هذه باش معروفة من بكري. عثمانه السيده مسكينه دابا مع عثمانه مسكينه. شوفوا توضر لها شي حد، واش توضر لها شي حد؟ بقاوها. كاينه. صافي على سلام. صافي بنتك كاينه اختي، لاش؟ والجميع والسلام. تخلعات الخلعة دابا مسكينه. طوال على الطريق. شي مسكينه السيدة دابا هنايا توضرات لها بنتها، توضرات لها بنتها وتخلعات مسكينه، سخفات كاع. ايوا الواحد ديما يرد البال مع الوليدات تاعو صراحه، هادشي شوية كيخلع. سلام. ديري هذاك، ديري هذاك. ما نضربيش الطبلة بنتي باش ما ما كنديرش الطريق. عاد جي وحده، عاد جي كيضرب، جي وحده، عاد جي وحده. كملها بيدك هادشي ما ديالنا. هذاك البروتوكول خليه عندك البحر هو الوحيد اللي كتحيدي منه كلشي. اسامة ما ديريش ليه البيض. راه هذا هو ديالو درت ليه. صافي ماشي لا واحد فيه البيض ندير لك نص فيه البيض ونص فيه عادي. كتسبقتك انت الاول. عادي. لا بس ما معززيش عليك. هاك. سبقتي هو الاول. ها واحد. بلاتي غير وزع المناظر لحمو غادي يكون قليتا يتشوط مزيان. عاوش عطي هذاك الضحك. شنو اللي بغيتي؟ بلاتي تي. بس الارض ما كاينش الكيسة ما مجبودين. شوفي الشكاره، الشكاره، شوفي الشكاره الكري اللي عطيتك ديالتك، كتخاشي واحد الكيسان تما. هادو سميتو هذا لي زويت. دي زوين. ها وحيده، بغيها وحيده. نشوف. ها الذوق اختي. 10 دراهم. كلشي على الحامض ياك؟ كلشي على ما كاينش الحمد، ما كاينش والو. يلا بالصحة والراحة لميا. غادي تمشي هذا. لا لا انا ما عنديش معاه، باش ناكل. لا لا. اجيب خذ وحيده. لا لا لا، انا ما ناكلهاش، انا نصوركم هي كتاكلوها، انا ما نقدرش عليها. ناضيه ناضيه راك حاضر، كاينه الجودة. زوينة عجباتك؟ شدي نحط الحمد. دار لي الحامض ولا باقي؟ ها هو ديالنا. شي. يعني غادي اللي غيتقول تكونسوم عليه هنا اللي زوج خلاه في هاي. الجملة طاحت. لا كاين يلا لطفي. كلشي في الصرف ما كاينش. كاين صافي 100؟ لا ناضيه ناضيه ازكى كوب كلشي. كي داير داكشي لطفي؟ ناضي. ها بديتي ضرب. وهذا هنا جات واحد اللحظة اللي هي حاسمه. ايوا درت لهم شوية ديال القليه، قلت والله الا من دينا البوطه. صافي الوليدات كيبقاو يبغيو داكشي السقاطه ويبغيو باش يدوزو النهار، القليه عزيزه عليهم وتما ما كتباعش تقريبا مع القليه، كتعرفوا دغيا كتلوى، ما غاديش تكون تمايا واجده. صافي جبتها معايا اختي هنا، جابت معاها حتى هي بيمويات، هما كتشوفوا داتهم على شكل كاطويات، داتهم هنا في الخرسين. وانا هنا كما كتشوفوا القليه طيبتها وكنديرهم هنا في الصوبيره، وجبت له بلاستيكات صغار، كل واحد دارت ليه الحق ديالو بحال اللي كيتباع. صراحة داز واحد النهار زوين، يعني باش يعني الانسان راه القليل يمكن يدوز واحد النهار زوين يفاجئ، يعني ماشي لابد انك غتمشي لواحد البلاصة بعيدة وخصها مصاريف كثيرة عاد باش تكون غندوز الصيف. يعني راه اللي حدا البحر وداكشي يقدر يدوز ايام زوينة غير في القريب ليه، يعني بلا ما يحتاج انه خصها بزاف تاع المصاريف. كما كتشوفوا هنايا طيبت لهم القليه وحطينا داك الكاطويات وعمرنا واحد براداتي واحد اخر، ودوزنا العشية ديالنا غزاله ما شاء الله. ونتمنى انكم يعجبكم هذا الفيديو بزاف وتقبلوا على هذا الخريجه ديالنا شاركناها معكم. كما كتشوفوا هي اختي كتقاد لهم ديك البلاستيكات، بدينا بالياس هو الاول عطينا البلاستيك ديالته عزيزه عليه القليه. ايوا فرحت نشوفوا واش عارفين القليه ديالهم. ايوا فرحناهم باللي قسم الله، وتا هما بقاو فرحانين، دوزوا واحد النهار زوين بزاف. ايوا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، ومع السلامة. وما تنساوناش ديما بال like ديالكم والتعاليق الزوينة ديالكم اللي اكيد كنكونوا فرحانين ملي كتكون واحد التعاليق اللي هي تكون تعاليق ايجابية. شد حلو.